دوكا نزيدو على دوطخ ديليمون اللي يمكننا نلقاو في لي زيكزيرسيس ديالنا. نلقاو لي زانتيري بروت. انتيري بروت. دوكا لي زانتيري خصهم تكون غير نورمالمون خصها تكون اون بروت. دوك فيما نشوف انتيري اون بروت rien à signaler ما كنعمل والو. rien à signaler هذا c'est un produit déduit en brut. Donc les intérêts c'est un produit imposable en brut. Ça تكون بالبروت. ندوزو من بعد إذا عطاونا في حالة عطاونا لي زانتيري نت. انتيري نت. دونك ملي كيعطيونا لي زانتيري نت داك المونطون اللي كيعطيونا داك المونطون نقسمو على 0.8 نضربوها في 20%. المونطون اللي كنلقاوها تماك غيانتيغري. المونطون اللي كنلقاوها هنايا غيانتيغري هنا. داك المونطون اللي كنلقاوها هنايا لي زانتيري المونطون هنا كنعملو ملي كيخرجنا لك الخارج كنعملو هنا لي زانتيري نت غيانتيغري. هاديك الضريبه خصك تخلصها نورمالمون خصو يكون انتيري اون بروت. دونك كنحاولوه 0.8 نضربوها في 20%. دونك شنو هي ديك 20%؟ ماشي هي التي في هذيك الانسان تخلط له مع التي في. سيتي تاكس هاد 20% ماشي التي في. سيتي تاكس برودويت بور او لا بلاسمون ريفوني فيكس. تاكس برودويت سور بلاسمون ريفوني فيكس. تاكس برودويت بلاسمون ريفوني فيكس. هاد 20% ماشي التي في. عندكم شحال كون ديال التي في. دونك انتيري نت هو المونطون اللي كيعطيونا في ليكزيرسيس ديالنا نقسمو على 0.8 نضربوه في 20%. إذا عطاونا مثلا مارشونديز ليفري في ليكزيرسيس. إذا عطاونا مارشونديز ليفري بعتي السلعة تليفرت. دونك ملي كتليفرا مارشونديز اون فوا كتوصل عند الكليون دونك غيان سينيالي كنعملو غيان سينيالي سي ان برودوي ولا produit imposable. إذا عطاونا لي فاكتور إذا عطاونا مارشونديز نون ليفري. دونك إذا كانت عندنا مارشونديز نون ليفري دونك كيفاش عندنا لو تريتمون. دونك مارشونديز نون ليفري راه سي ان برودوي كونستاتي دافونس. دونك قلنا بالنسبة مارشونديز نون ليفري دوك مارشونديز عندنا كلاس 7 ولكن السلعة حنا ما وصلناش كلاس 7 عندنا في اون بلوس. دونك في لاجيست هنا في لاناليز كنعمل عكس الاشاره. دوك تعطينا هنا ديك المونطون اللي عطينا نون ليفري كنعملو هنا. وهاد المارشونديز مثلا عطاونا فون دو مارشونديز اللي نافذ عطاونا مارشونديز اور تاكس. اش كنعملو غيان سينيال سي ان برودوي امبوزابل. إذا عطاونا فون دو مارشونديز تي تي سي شنو خصني نديدوغ تي في. إذا عطانا تي تي سي خصنا نقلب على تي في. تي في هنا كنعملو كيفاش كنعملو تي في المونطون ديالها هنا. دونك المونطون اللي كيعطيونا في ليكزيرسيس نقسمو على 1.2 نضربو في 20%. المونطون ديال تي في هذا العكس ديال هذاك تحسبو تخلطو هاد 20% مع هاد. دونك نقلو هادو ندوزو دوطخ produits à analyser. Donc نكملو على d'autres éléments à analyser ديال طبعا لي برودوي. إذا عطاونا مثلا ديفيدوند روسي ديفيدوند روسي اش كنقولو ديفيدوند روسي. دونك باش كيزولو ديك الدوبل تاكساسيون يعني الدولة تملك لا تاكس وديجا هو خداو لا تاكس شحال هادي. دونك اش كنعملو دونك فيما نشوف ديفيدوند روسي كنقصو المونطون كنقص المونطون ديال الديفيدوند كنقصو هنايا. علاش كنقصو كنكتب في جوستيفيكاسيون اباتمون يعني معفيه راه اباتمون 100%.
100%. دونك غير هنا كنعمل مونطون اديدويغ، المونطون كنقصو، المونطون ديال الديفيدوند كنقصو. حد ديجا هما كيكونوا في البنكات داو 15% ديال التي بي ا، ميمكنش يعملو جوج ديال لي طاكس، الطاكس في الاول والطاكس الثاني، دونك امبوسيبل. اذا عطاوك مثلا تيتر دو بلاسمون، مثلا تيتر دو بلاسمون عندك ماشي تيتر دو برودوي دو تيتر دو بلاسمون، عندك واحد لي زاكسيون راه هما ديفيدوند، برودوي دو تيتر دو بلاسمون راه نفس السميه، سواء يعطيكم ديفيدوند سواء يعطيكم برودوي دو تيتر دو بلاسمون، تا هو حتى كنقصو. راه برودوي دو تيتر دو بلاسمون، شنو لي تيتر دو بلاسمون ولا تيتر دو بارتيسيباسيون، سون دي زاكسيون كتاخد واحد برودوي، دونك هما ديفيدوند راه عندهم نفس السميه. من بعد عندنا فونت اون اسبيس، إذا عطاونا لي فونت اون اسبيس، فونت اون اسبيس. دونك بالنسبة للبرودوي كندور على البرودوي، عندكم تخلطو مع لي شارج. بالنسبة للبرودوي خاص المونطون ديال الفونت، المونطون شنو خصو يكون أصغر من أو تساوي 20,000 درهم. إون فوا المونطون، si le montant dépasse 20,000 درهم اسبيس، اش كنعملو؟ هاد المونطون كنضربوه، دوك غيانتيغري كيحسبو بحال ضريبة، غيانتيغري 6% ديال المونطون، 6% فوا المونطون. عطاونا مثلا 1000 درهم، عطاونا مثلا 30,000 درهم، مونطون ان اسبيس غنضربوها 6%، دوك كتعطينا 18,000، 18,800 درهم. خصني هادي سوفون الضريبة، خصني نخلصها ضريبة 1800 درهم. دونك ضربتو 30,000 6% هي 18,180,000. دونك عندنا 18,180,000 دوز في 180,000 دوز في راسك عندنا 1800. هاكا نستعملو بيدي مكاينش كالكوليتيش. دونك 1800 سوفون ديال الضريبة خصني نخلصها. إذا عطاونا بونيس دو ليكيداسيون، بونيس دو ليكيداسيون، بونيس دو ليكيداسيون عندنا طونتيم اوردينير عندنا ديفيدوند هاد لي ديفيدوند طونتيم اوردينير وبونيس دو ليكيداسيون عندهم ميم غوتريتون تاهي كغيانتيغري، مي راه عندهم نفس المعالجة. كيف ما عندنا في ديفيدوند عندنا في بونيس دو ليكيداسيون، عندنا في طونتيم اوردينير. كان طونتيم سبيسيو غيان اسينيالي. غندوزو باقينا جوج، دونك فو نوتي سا ونوقفو الفيديو ونكملو ونزيدو واحد جوج الغوتريتون ونساليو السينونس ديالنا. دوك نمسحو هادو. دوك باقي لنا عندنا بينيفيس، عندنا الربح بينيفيس réalisé hors territoire. واحد الشركة مغربية مأسطرية على برا وحققت واحد بينيفيس، ديك بينيفيس جابت طبعا من تحويل فلوس المغرب، واش تخلص عليهم لي زامبو ولا ما تخلصش عليهم راه ما فيه. دونك هنايا هادو راه مخصهمشي، دونك سي ان برودوي نون امبوزابل. bénéfice réalisé avec un produit non imposable، ماشي برودوي امبوزابل، برودوي نون امبوزابل مكيتخدعش الضريبة. كيف ما يعطونا المونطون ديالو خصنا نديدويوه، خصنا نقصوه اديدويغ، مونطون اديدويغ. مونطون اديدويغ حيت هنا كيهمنا البينيفيس لي رياليزي في التيريتوار ماروكان. وباقي لنا لي زا الرهن، نقولو عليه الرهن أولا الوديعة، هذا جوج سميات، إما تقول الرهن ولا تقول الوديعة. دونك فلوس
عندك رهنتيهم الا نزلتيهم ديبوزيتيهم. دونك سي با ان برودوي، ماشي بعتي وشريتي، دونك عندي واحد الفلوس نزلتيهم، دونك ني با ان برودوي هذا، دونك ني با ان برودوي. بحال عندك سي اون ديت، بحال نقولو سي اون ديت، سي اون ديت. دونك مونطون ديالو كان ديدوير هنايا، مونطون ا ديدوير. دونك لو مونطون ا ديدوير، ا ديدوير. دونك هادو هما لونسوم ديال لي برودوي اللي قدرت نوجد هاد الساعة، وهادشي اللي تقريبا غالبا هادشي اللي كيطيحو. دونك لا سيونس ولا الفيديو الماجي ان شاء الله غيكون على اناليز ديال لي شارج. ما نسالو لي شارج، عندنا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون فيه كالك زيليمون، اكزيرسيس يكون شامل كامل من هاد لي زيليمون اللي عملنا، نحاولو نطبقوه ونخرجو ليس. دونك بون شونس ان تو الموند. كان معكم وليدي عبد الرحيم، اي استفسار مرحبا بكم.